الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الحمد لله الله سبحانه وتعالى سفقاد هنا إنه زاري زيه تجنيتان لما تكاوس بكتنال، هذا من فضل ربي. يهدي الله سبحانه وتعالى برفات الناس فضلنا علينا أن نحمده ونشكره، وأسأل الله عز وجل أن يوفقني وإياكم لما فيه سعادة الدارين، إنه نعم المولى ونعم النصير. زاري أنينم እናንተንም ማውሳትና ማስታወስ እንፈልገው ነው። ያላህና የመልእክተኛውን መመሪያ ማክበር ወይም የተፈጠርንበትን ዓላማ መተዋወስ ሁልጊዜ ወሳኝና አስፈላጊ ነው። እንደምታውቁት አህለ ሱና ወል ጀማዓ ካላቸው ትክክለኛ በኢማን ላይ ካላቸው መውቀፍ አንዱ ኢማን እንደሚጨምርና እንደሚቀንስ ነው። ኢማን ይጨምራል፣ ኢማን ይቀንሳል። የኢማን የመድከሙና የመጠንከሩ ወይም የመጨመሩና የመቀነሱ ጉዳይ ሁሉም ሰው ህይወት ላይ ያልፋል። ዓሊሙም ጃሂሉም ትንሹም ትልቁም ወንዱም ሴቷም ሁሉም ይገጥማቸዋል። አደጋው መቀነሱ ብቻ አይደለም፣ ቀንሶ በዛው መቅረቱ ወይም እየቀነሰ እየጠፋ ጭራሽ መምጣቱ ነው የሚያሳዝነው። ስለዚህ መተዋወስ በተለያየ አይነት መልኩ ኢማንን የሚጨምር ተቅዋን የሚጨምር ኢማናችን ላይ እንድንጠነክርና እንድንበረታ የሚያደርግ እኔ አልዘናጋም፣ እኔ ትናንት እንደነበርኩት ጠንካራ ጥንካሬ ላይ ነው ያለሁት ብሎ ራስን ማታለል ሞኝነት ነው። ስለዚህም የዛሬ ርዕሳችን የሚሆነው አልገፍለቱል ሙህሊካ የሚል ይሆናል። አጥፊው መዘናጋት፣ የሚያጠፋው ራስን መርሳት፣ ለአደጋ የሚዳርገው ሁሉን ነገር መተው፣ አኺራን ዘንግቶ ማንነትን ዘንግቶ ለጥፋት ራስን መስረቅ። يقول الله تعالى: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ሰዎች የመመርመሪያ ጊዜያቸው ቀረበ ደረሰ ይላል። ግን የሚያሳዝነው وهم في غفلة እነሱ ችላ በማለትና በመዘናጋት ላይ ይገኛሉ። ዝንጎች ሆነው ችላ ባዮች ሆነው ነገር ግን መመርመሪያ ወቅትና ሰዓታቸው ደረሰባቸው ይላል። غفلة ብቻ ሳይሆን ኢዕራድም አለ። وهم معرضون ችላ ብለው ነገሩን ሁሉ ረስተውና ዘንግተው ሒሳብ የቀረበባቸው ሓላቸው ግን ተጨባጫቸው ይሄን ይመስላል ነው። والذي يتأمل أحوال الناس في هذا الزمن አሁን ባለንበት ወቅት አሁን ባለንበት ጊዜ የአብዛኛውን ሰው አህዋል ስንመለከትና ስናስተውል ወይም የተመለከተና ያስተዋለ ሰው يرى تطابق الآية تماما مع واقع كثير منهم. ይህ ቁርአን አያ ከብዙ ነባራዊ የሰው ልጆች ተጨባጭ ወዛ ገጥሞ ያገኘዋል። ቁርአንን አንስቶ አንብቦ አስተውሎ ከተጨባጩ ጋር ሲያቆራኘውና ሲያመሳክረው ማንኛውም ሰው የተወሰነ እውቀት ያለው የተወሰነ ስለ ቁርአን ስለ ሐዲስ የሰማ ወይም ይሄኛውን አያ የሰማ ማንኛውም ሰው ይህ ተጨባጭ በጉልህ ይስተዋላል፣ ይታየዋል። وذلك ይህ ከምን አንፃር ነው ከተባለ من خلال ما يرى من كثرة إعراضهم أو ما يرى من كثرة إعراضهم عن منهج الله وغفلتهم عن الآخرة وعما خلقوا من أجله. ይሄኛው ደግሞ የአላህን ፈለግ የአላህን መንገድ ችላ ብሎ ያያቸዋል። እንደዚሁም ደግሞ አኺራን ዘንግተው ያያቸዋል። የተፈጠሩበትን ዓላማ ዘንግተው አብዛኛው ሰዎችን ሲመለከት ይህ ቁርአን አያ ከተጨባጩ ጋር ገጥሞ ያገኘዋል። وكأنهم لم يخلقوا للعبادة. ሰው ዛሬ አኺራን ረስቶ አላህን ዐዘ ወጀል ዘንግቶ በተወሰነ የህይወት ክፍል ላይ በተለይ ምንድነው የሚመስለው ለዚህ ለዒባዳ ያልተፈጠረ እስከሚመስል ድረስ وإنما خلقوا للدنيا وشهواتها لدنيانا የዱንያ ስሜት ለማርካት ለማስታደድ የተፈጠሩ ይመስላል። فإنهم إن فكروا
ففي الدنيا لو كاسبنا كتجنبوا تنك تدب لوال من نكاه من درسبس ستلو سل الدنيا نميارا وإن أحبوا فللدنيا عندنا نسو كوددوا لدنيا سل نميارا وإن عملوا فللدنيا كسرهم دقموا هنا سراتا كانوا هنا سرتوا كابنياتوا الله يزل الله سكر عبداليو لدنيا هنا كابنيوالا فيها يتخاصمون لدنيا بالداي ستكاتق تستورالا ومن أجلها يتقاتلون لدنيا سبال جلالو وبسببها يتهاونون أو يتركون كثيرا من أوامر ربهم عليك كاستسالو فرد بيتي قومالو سنسنة ترى يتايال يكمامان يزرارفان بسببهم يا الله عز وجل لدنيا سبال يا الله تزاسي تاسال الرسال حتى أن بعضهم مستعد أن يترك الصلاة أو يؤخرها عن وقتها حتى أن تنسى التاي صلاة زكيتون لسجد النزيون صلاة لتوزب الجنوب لمن بدأ يمسنات سهل على ذكر الله اللي يحتوس ويسلم آخرا اللي يحتوس وإن آخرا بيت لقنبا وإن زكاة بسد صدقاء الأجر بل كم لسرى يمسنها يا عبد الله لا من أجل اجتماع عمل نسي سرى بدأ سبات لألا تبلو أو من أجل مباراة وإن يجر قاس بكمي على سنة بالا أو موعد مهم ونحو ذلك أصابية بزنس كتروس لألا يتوال صلاة لتو اليوم ويتو لسجد بتعمد بجوهن وتقني ولا كل شيء في حياتهم له مكان أم يسألنا الناس يرمم بهن السوج سبحان الله ينزل الاستقام عندنا والدنا الله المستعان كلهم نجر موتال لكلهم نجر موتال للوظيفة مكان لسرى موتال له للرياضة مكان لسبورت دقي جزينا وقتها له للتجارة مكان لا نجزينا بروجرام بتكفل وقتها له للرحلات مكان لشر جزينا بوتها ساعتها له للأفلام والمسلسلات والأغاني مكان فيلم لما يسموتها جزي ساعتها له عندهم من دندين رطوبة جزي قبل بيت يهون فيلم داعملته يهون مسلسل داعملته الله عز وجل عندنا دون نسن بوتها له للنوم مكان لا ينقلكم جزينا بوتالو للأكل والشرب مكان لنقدم لمتقدم بوتالو كل شيء له مكان إلا القرآن وأوامر الدين كلهم يتكفل بوتالو قمة الستوان ساعتو كان لك الجنان قال بتام الربشال يبساجال بيتسبوچ ما يلقوتم مستو بيجيو تكتكتالج ልጆቹ በዚህ ተከትቁታል ሁሉም ሰላም ይነስታል أما للقرآن ጊዜ የለም አልተመቸኝም ጊዜ ነበርኩኝ أما لأوامر الدين كذلك ጊዜ የለኝም አልተመቸኝም ነው تجد الواحد منهم ما عقله وأذكاه في أمور الدنيا عندهم بالدنيا قدام اندسو بسال اندسو كالطافة اندسو وندنا جدنا بتير الله مثال الله ونوتاقيا لكن تجد الواحد منهم لكن هذا العاقل المسكين لم يستفد من عقله فيما ينفعه في أخرى يوم يحزن عقل الله من تلو بسال له بتعام جت له بتعام نسيت له من هالتاسلو سوية سبحان الله بآخرة قد إليك بمتقنه قد إليك مسكين من تغنيه الله سبحان الله ولم يقده عقله إلى أبسط أمر وهو طريق الهداية والاستقامة على دين الله الذي فيه سعادته في الدنيا والآخرة بالدنيا والآخرة ونتنيا دستامنا بالنبت ونتنيا الكاتامنا بالنبت ونتنيا أرف ወደሚያገኝበት ነገር አይምሮ ሊመራው አልቻለም በጣም ቀላል በጣም ወሳኝ የሆኑ ነገሮችን ማለት ነው በጣም ቀላል የሆነ وهذا هو والله غاية الحرمان والله እንደዚህ የተፈተነ ሰው በዱንያ ውስጥ ያለ የተነፈገ ማለት የከሰረ ሰው ማለት ይህ ነው قال الله يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة غافلون የዱንያን ብልህይወት ያውቃሉ አኗኗር ዘዴን ያክላቸው የለም ይላል አላህ እንዴት ቴክኖሎጂን ማጥፋት እንዳለባቸው እንዴት አንተን መቆጣጠር እንዳለባቸው መሳሪያዎችን አምርተው እንዴት መጠቀም እንዳለባቸው በምን አይነት መልኩ መሸጥ እንዳለባቸው በየጊዜው እንዴት ማሻሻል እንዳለባቸው ያውቃሉ አለ ነገር ግን አኺራን ዘንግተዋል والله አኽሩ ይህ ካፍሮች ላይ ነበረ ነገር ግን የሚያሳዝነው ሙስሊሙ ዋቂዕ ውስጥ እንደዚህ አይነት ነገር መገኘቱ እጅግ የሚያሳዝነው ነው ታገኘዋለህ من يرى أحوالهم وما هم عليه من شدة جرأتهم على ارتكاب المعاصي وتهاونهم بها
እንደው የእነዚህን አይነት ሰዎች አህዋል የሚያስተውልና የሚቃኝ ሰው ወንጀልን በመስራት ረገድ ሲዳፈሩ በቀላል ያላቸውን ድፍረት ስትመለከትና ወንጀል በመስራታቸው ምንም እንደማይሰማቸው ስታስተውል يقول إن هؤلاء إما أنهم لم يصدقوا بالنار أو أن النار قد خلقت لغيرهم من تحصب الله يا عبد الله إن تستوي الله يمرسته قم بلا ستاي سولت تنبي مسكها جرانو يميقبا الذي شاك على بالعيات ما يمن من دين تعالى وإن دمه وساك دني إلى فطر يتفضل مسلا تشوالنا لمنونو دنيا لا يبقى الفعل لانت من النجر يلبهم لا حساب ولا عذاب جنة الخلد تنورا لنهدلو ما تمتمثل لتيون يصبرها يا سبحان الله نسوا الحساب والعقاب بزوجو من مرمره متقات الرسل وتابنيا له وتعاملوا عما أمامهم عما أمامهم من أهوال وصعاب بقام كباد السجاري السنافي كان ممتعة الرسو ينزلقوا عند لا يفنونوا لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون إلى الله بأجمهم لهم إلى الله عز وجل النسو بسكارات سوست يواللالو يواتتالو الله مدانو نقروا انشغلوا براحة أبدانهم سونتاتهم زنا لما صارت بتعم بزيهونو وسعادتهم في الدنيا الفانية الدنيا تفيهن الدنيا فتيبهن الدنيا لنلحد سيدكو بيزي سيهنو تايلا وأهملوا سعادتها وراحتها في الآخرة الباقية زلالتي هنا يا آخرة وتس يمتنورون زلالة موي دستا بقي رسو زلقو يا سبحان الله يقول الشاعر يا متعب الجسم كم تسعى لراحته أتعبت جسمك فيما فيه خسران أقبل على الروح واستكمل فضائلها فأنت بالروح لا بالجسم إنسان يا متعب الجسم أكانهن يمتا لكمو بما يربا بما يتقن نجر أكانهن لما قررت يمتا لكمو سويه هوي أتعبت جسمك فيما فيه خسران يمياسا الزنو أكانهن متا لكمو كسارا لبت بهنا قداي لعينه أقبل على الروح وده روح احتملت يا عبد الله واستكمل فضائلها زنوان كبران أموال لا تستي من النطان أشاش اللوطان فأنت بالروح أنت بمنفسه أنت من منته بمنفسه بأمنته انتي لا بالجسم إنسان سونته بمعننته إلا كان بوسته بالله منفس بوسته بالله من التارينجي بس إذا بعد انته بقوده أيضا لما منته سونته من لك ولان ما أحرصهم على أموالهم وما أحرصهم على وظائفهم يقل جنزب يالله بقوتاتشو من أنيا يلاكنوا لجنزب يالله بقوت سراتشو لا يالله في اللابوتنا من يوت بقوت بدعان يلاكنا يتنكرنوا وما أحرصهم على صحتهم بقين نتاتشو لا من دنزيو تلك بقوتنا تلك طبك على الله لكن أمور دينهم والتفقه فيها وتطبيقها والتقيد بها فهي آخر ما يفكرون فيه إن فكروا يدنيا قدائس دين الممار دين المجنزب يتجنزبتنا يولوتن تكبارا يما قدائنا بقرآن الله بحديث من مريم الجنب يمينوا قدائنا عندو كاسبوا بس بترشانوا يا كل النجر فترسوا بحالا ينسبتن من الباتون تسروا بحالا مترشها لا يخيسلون دو تنش الشارع يبارو يبقى بذيها أوقاتهم ضائعة بلا فائدة جزيات بكنتنوا بباكتنا وكالب نستكم بل إن أغلبها قد تضيع في المحرمات اندو كالب فم بتشاين اللم اندو أفضل بمحرمات لينهم يالفون وإضاعة الواجبات واجبون والنجر سلا بمالتهم يالفون يبحثون بزعمهم عن الراحة والسعادة عند النزي سوى شبابات دستنا ورفتنا يفلقون وهم بعملهم هذا لن يجدوا إلا الشقاء والتعاسة بس يسرع الناس كبارات جو والله الدنيا بسنتنا نفق الناس ننزل إلى آمين تنانتنا ينبر نبت الهوات الناس والله تنم قبل زاري الناس يتنانت دستاتنا يزاري دستاتنا عندنا ونس يتنانت رفتاتنا يزاري رفتاتنا عندنا ونس لا دنيا سيكمر همو يكمران دنيا سيكمر غمو يكمران مشاغل يكمران رفتنا بين يلمدنا الناس بالله مجلس هو يا قداي رفت يا سبحان الله بعد ما كل 5 دقيقة عرفنا نلاله 10 دقيقة بهذا لا تنتهي بتاعك
شعروا بذلك أم لم يشعروا الجلبي ساترين دمو الدنيا اندالكونو بياكم باياكم الجلبي سكنوال لقوله تعالى مثل ثم الله نزلنا في كتاب العزيز ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى ينين من مريات الله يعلم عباد الله عز وجل ينين من مريات الله يعلم سلبة من النوم قرآن الحديث من مارنا يفلق بروج الله يعلم من ما نتنو ومن أعرض عن ذكري يميلو يا الله من مريات سمات النشيا بالدون أنت تنوقت أو قوت يا بقى بتكبر لا لمسات الله يعلم يا الله من مريات انتو أو قوت يا بقى بمتكبر لا يمسات كالشانة حرام عند حرام الناس حلال عند حلال الناس واجب عند واجب الناس سنة عند سنة الناس يا الله عز وجل من مريات تسلو مكبر كالشانة يا الله من مريات الله بلوان ومن أعرض عن ذكري يرين مصطى وشات الله ياله جربا يسدنا الفلقم ياله فإن له معيشة ضنكا أباب هيوت أنور والله أباب هيوت ينورات على الله تنك ضد يالون هيوت ينورات كويك يتدسته يساقه يوصله يكلا بمسنه وستقن يالله تنقت لا تسأل لتأيك أتكن ونحشره يوم القيامة أعمى دنيا لا يبتسال الله دنيا لا يتنقو تتبو يالفر يوم القيامة نجمو أين سوره يتسال إلى الله نسأل الله السلامة والنجاة حتى أصبح حال الكثيرين من هؤلاء إن زين السويت تعبدان يوتوب على من هنا تقيتان كما قال الشاعر نهارك يا مغرور سهو وغفلة وليلك نوم والردى لك لازم وشغلك فيما سوى تركه غبة كذلك في الدنيا تعيش البهائم يقدموا أفتكار يمجنوا ملك أنت يتشرك الكوسوي هوي أنهن دمازن الزناقات بقاوتها تسلفها الله سنبله انقل مشتون بانقل في الناب وانقل تسلفها الله أنت بما يربع نقر راسهن بذي تعرق الله توتر الله كذلك في الدنيا تعيش البهائم أنت سوى الجنب دنيا للدين منون يبلالو يتطالو يتصدقالو يزنانالو يتنيالو آخرات من تيموتالو ጊዜያቸው ሲደርስ ይችላል ይተናበታል አንተና እንስሳ በምን ተለየ ታዲያ እያለ ነው ولقد مات عند الكثير من هؤلاء الشعور بالذنب በዚህነት ሰዎች አብዛኞቹ የወንጀል ስሜት ውስጣቸው ሞቶ ታገኘዋለህ ነሰላህ ሰላም ومات عندهم الشعور بالتقصير ትንሽ አጎደልኩኝ አላሟላሁ ነገር አለ ብሎ የሚለው ስሜት እሱ ጋር ሞቶ ታገኘዋለህ حتى ظن الكثير منهم أنه على خير عظيم إن كان وجل لهون يميسروا سراء إن كان هليناو لوكسو وستولي وكسو يكرنا سلك جبد النبي سراء بالحوالي بل ربما لم يرد على خاطره أنه مقصر في أمور دينه لو كان كانت كانت جنجلات لا يندو مت ولا يورثنا لدينه قداي لا بزو تقصير عليه فبمجرد قيامه بوصول الدين ومحافظته على الصلوات ظن في نفسه خيرا عظيما فد عقيدة تستشكل شرك الكلام مالك الحمد لله يدين عقيدة مثلا تنجال له الحمد لله صلاة من الصلاة وقال خلاص الحمد لله سنت مشرك الله سنت ما يسدد الله أنا يكسر الشال اللوين النار ببادو يتسلم بقى أجنات بقى يا الله من مريا دين ما نتسجاد في سنتنا إذا تسوى يسمعنا الحمد لله سنت ما يسجد الله أنا ليه أنا قلت لنا هي حلال له حرام له أتذكر رب الله صلاة لنا أنا كان جالس تسجد الله ما يسجد سنت الله كان يقول لي أتذكر مريض كان يقول لي يلقون يمي ترى لا والله عين سلف يحيي وانجله أنا قاوس من ذاك متنجك إنه ربها يا عبد الله منه وأنه بذلك قد حاز الإسلام كله وأن الجنة تنتظره في نهاية المطاف الدنيا تبانا هلو عبادة تبانا هلو أكاتتي مسلوات في وتي سيابق عنا سيابق جنة نقبال له الله يتقني الأبشر يمين مسلوات ونسي هذا المسكين مئات بل آلاف الذنوب والمعاصي بل بشوش متوتروا وانجلوا تنزل بتتاله التي يرتكبها صباحا ومساء طاعت ما ساء يسروا ينبر يسروا وانجل رسال من غيبة حميد وبهتان قذفت أو نظرة إلى الحرام وإن حراما من ملكت
أو شرب لحرام وإن حرام نجر مبلاتنا مبلات أو حلق لحية وإن إن الملابس أو إسبال ثوب وإن لبس ما سرزم وإن موسى وما تبربر سوى مظلم مواشد يا لا أقباط سولا مفرد يتلايو مسرات وجلد تايفتايهم التي يستهين بها ولا يلقي لها بالا ويظن أنها لا تضره شيئا وهي التي قد تكون سببا لهلاكه وخسارته في الدنيا والآخرة وهو لا يشعر النزي منك أتشو وانجلوت تالو بتآما دقنيا هون وانجلوت ليلوت صحابوت لاي ليلوت أمانوت لاي عرض بالدرج نورو ويميه بالنسب تنهون كذي نفيد النزي قال يا درقوان تيبال الجيجي زقننا يندراون أسانسو زاري ملكتان يجي أسانسو زاري يناقو ينقال دمي بالو هلو ይህ የናቀው ወንጀል ነገ ለኪሳራ እንደሚዳረገው ይህ በትንሽ አይን ያየው ወንጀል አደጋ ሊሆንበት እንደሚችል አያውቅም لم يشعر قول النبي عليه الصلاة والسلام يا نبي عليه الصلاة والسلام نذكر على السوالم يقول الرسول إياكم ومحقرات الذنوب إياكم ومحقرات الذنوب فإنها إذا اجتمعت على العبد أهلكت من إلى الرسول عليه الصلاة والسلام يمناك وانجلوت تتنككوا سوت يمنقاتهم وانجلوت وإن الناس يمتنقاتهم وانجلوت تتنككوا አንዳንዴ በጣም የሚያጠቃህ ምትነቃው አካል ሊሆን ይችላል አንዳንዴ በጣም የሚያጠቃህ ትንሽ ቦታ መስጠው ነገር ትልቅ ሆኖ ቀን ይመጣና ግብ ይሰራል إياكم ومحقرات الذنوب يتناقوا وين يمناقوا وانجلوتهم تتنققوا على الرسول عليه الصلاة والسلام النزي يمناقوا وانجلوت يتسباسبوا تتراكموا يوالوا يدروا تتراكموا يمتنا سوية ولا نفات يدرقوا تلال الرسول عليه الصلاة والسلام نهيك عما يرتكبه البعض من كبائر وموبقات عندما يمي سراو كبابات بذف وانجلن سبحان الله زمت سراي تلال قبون السنة يبناني عقوق الوالدين ولا زوج لا يامن سولا يقفلنا من اللي سرد كله وإن المرء لا يعجب والله أشد العجب من يوم بالله سبقهم وصلوا بالوسائل الجزء الرماء الجنة ألم يمل أولئك هذه الحياة الناس سوت الدويين هي أي سنة تحتهم يفلح ألم يسألوا أنفسهم رعفتهم بلا يطيبهم ثم ماذا في النهاية انديه تدرقوا رتان جران لفتان يا كله سرطان مترشوا مجمع ماذا بعد كل هذه الشهوات والملذات تزير كاتنا نصنا جربا مدن ماذا بعد هذا اللهو والعبث تزيولوا تعوتنا زاكاتا جربا مدن ماذا بعد هذه الحياة التافهة المملوءة بالمعاصي والمخالفات إذا قبا يما يبان بوانجل يا الله أني ملتن يوم من مريا بمدعك يتمولى يهونوا بيوتها لأننا جربا مدن يلوستي هل غفل أولئك عما وراء ذلك إنه لم يكن الذي سوت كزي جربا ألو النقل ذلك منه هل غفلوا عن الموت والحساب والقبر والصراط والنار والعذاب لم يكونوا الذي سوت موت زنقتوا يهون الله فيك حسابا زنقتوا يهون قبر زنقتوا يهون صراط لا يقوم زنقتوا يهون أساتنا تتعك هل لم يبانوا النقل زنقتوا يهون أهوال وأهوال بتعام أصفر الناس من بعد تستطيع متبقى بس ألم وأمور تشيب منها مفارق الولدان يلج يهدانات أنا تبقان يمشل بتثبت يوم يجعل الولدان شيبا هدان القان بشبت يمتلك لك البت من لا تقر الناس ونت وإن يتقر كفلتهم دانا بشبت يمور ربت كذي يالون أهوال رستو الناس انتتويهم ذهبت اللذات وبقيت السبعات عندهم ياركوهم يتعفطوا نظروا يتعفونا مززوا بالشيء قرال وانقضت الشهوات وأورثت الحسرات سميت يالكنا قلت بالتاورسل متاع قليل تنش متلقات مهلا كذا متعرشا من النوم ثم عذاب أليم كذا عصرنا مكتاتنا وصراخ وعويل في دركات الجحيم كذابها لا جهنم دكتو متوهنا من تعقات مجانا فهل من عاقل يعتبر ويتدبر ويعمل لما خلق له ويستعد لما أمامه هذا استوى يهنروك أبكى مقدستنا من مكر ينوريهن أن أحسنتنا من أحسن يجيهن يتفتر بتن على ما لا لمزدات والسنون منك عينوريهن كذابوا على الله على من الزبد
فالله لو عاش الفتى في عمره ألفا من الأعوام مالك أمره متلذذا فيها بكل نعيم متنعما فيها بنعمى عصره ما كان ذلك كله في أن يفي بمبيت أول ليلة في قبره. فالله والله لو عاش الفتى في عمره من يوم كل ساب هيوة يفلقون يأكل بنور ألفا من الأعوام بشي يتقدروا عمتات بنور بالطاء نقرون هلو مكوطاتر چلو كقطر سراولو متلذذا فيها بكل نعيم علم بالبالو صدقه هلو يركا يتعطام بنور انفان بزمنو علم بالبالو نقر هلو بمتكاكم دستنيا هنو بنور انفان يا هلو بكم يا هلو بشي يتقدروا عمتات بأن يتقدر مشت وسيم يخلصوا ليوتآكل ما يوكلم. إن مثل هؤلاء المساكين الغافلين السادرين في غيهم عندنا زينة مسكينوች زنقوች بقمتاቸው ወደ ኋላ ከማለት ወደፊት ብለው የሚገፉ قد أغلقت الحضارات الحديثة أعينهم زمناዊ ቴክኖሎጂ زمناዊ መሯሯጥ ነገሮች ሁሉ አይናቸውን አውሯቸዋል وألهتهم الحياة الدنيا عن حقائقهم ومآلهم የዱንያ ህይወት ትክክለኛ ከሆነው ጣፈንታቸውና መጨረሻ ህይወታቸው አዘናጋቻቸው ولكنهم سوف يندمون أشد الندم برقتم يتسطتالو برت يهونن ጸጸት መቼ ግን إذا استمروا في غيهم ولهمهم በጫወታቸው በጥመታቸው ተከተሉ وعنادهم በግፋቸውና ባመጣቸው ተከተሉ ولم يفيقوا من غفلتهم وسباتهم ويتوبوا إلى ربهم وداع الله كالتملسوا ويولاتهم. يقول تعالى عن مثل هؤلاء نزم بمحملكة الله بهلال ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. تواتشوا إلى الله تواتشوا بيعروا عنه تواتشوا يبلوا يتأكاكموا تسفان يشنقلاتشوا يزنقاتشوا فسوف يعلمون ما وقعتشوا يكرم. أي دعهم يعيشوا كالأنعام عند انسسائهم يمكرت بزوك الناس قاعد تتقاطع بلاتشون بكالوا يقتلوا عند انسسائهم ولا يهتمون إلا بالطعام والشراب واللباس والشهوات سنكت حساباتشو سلا نذب سلا مدد سلا لبس الناس بيت بتاعهم. ألم يعني لكل مسلم أن يعلم حقيقة الحياة والغاية التي خلق من أجلها خلق. يندن مسلم تاجا يزين هيوت ونتانا يتفتر بتن على ما ليستنسننا ليستوي لياك على الرسم من ليلة. أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا. لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. ممات ثم قبر ثم حشر وتوبيخ وأهوال عظام. سوت لمن عند تفتروا بيقولوا بالتزناقنا بالتنيون البرين يتفتروا بس على ما ህሊናቸው የህሊናቸው አይን መመልከት ብቻ ኑሮ ይዋልሉና ግራ ይገባቸው ነበር። ምንድነው ያለው? ሞት፣ ከዛ ቀብር፣ ከዛ መሰብሰብ፣ ከዛ መተቸት፣ ከዛ ከባባድ የሆኑ ክስተቶች አሉ። أخي الحبيب يا من تسمعني قف قليلا مع هذه الكلمات وراجع نفسك وحاسبها وانظر كيف أنت في هذه الحياة. ودي إيمان الناس الناس اللي قوم بلا نسكي الناس أهم قدم كتبت وسط على نبات ويسير لنبات كلا نبات تقول النملس كليلا دقمو الله يطبق أن النمازنا قوم بلا نراسات سنما مرمر اللبن محاسبة ما رقل اللبن الزيه وزوست انديتنا يمي لهم مقمقم يسفل لقال. هل أنت من أولئك اللاهين الغافلين أم لا؟ كالنزاك تزنادتنا شلا كانوا الصوتنا ويسعد الله. وهل أنت تسير في الطريق الصحيح الموصل إلى رضوان الله وجنته؟ يا الله نوديتنا جنة يسكتلو يهونو من قد كفتنيا ومن قد
እየተጓዝከውን أم أنك تسير وفق رغباتك وشهواتك وإيش تقمو سميتهن يقل فلاقوتهن من تكتلا انظر أخي في أي الطريقين تسير مسلم أمان يندمي هوي لمهونو يتين يوم من قديدهن لم تتقواز راسهن عدبك عتم منا قوم بالهيات نفسهن فإن المسألة والله خطيرة نقروا بدأم نقانو وإن الأمر جد وليس بهدل نقروكم نقرنو قال الناس إذا لم ولا أظن أن عندك شيء أغنى من نفسك فاحرص على نجاتها وفكاكها من النار ومن غضب الجبار أيها المسلم أيها المؤمن كنفسه يبلت عن تزند ود نقر يلم سلزه نجا لموقات نفسهن تاقل كاسات لما لاقك تاقل يهيالو جيتاك قطام تتنكك انظر أخي الحبيب كيف أنت مع أوامر الله وأوامر رسوله صلى الله عليه وسلم قم بالراساتنا ننقبقن اسكزاري بزو نقر تمرنا اسكزاري بزو نقر سمتنا يالسمى سو يلم يالتمار سو يلم قن قم بلن الناس اسكزاري تمرنون سنتامت كوش بلن عين سنتامت كوش بلن عدامتن من يحالون سران من يحالون كسرن قم بلن ننقبقن راساتنا فيه يا الله እና መልእክተኛው ተዛዛት ህይወታችንን ሁሉ ቆም ብለን ለሰከንድ ለደቂቃ እንኳን ወይም ለሰዓታት ቆም ብለን ሙራጃዓ እናድርገው ዛሬ እስቲ ምን ያህል የአላህን ተዛዛት ብራለሁ ምን ያህል ጥሻለሁ ብለን እናስበው والله ውጤቱ አብዛኛው ጊዜ የሚያሳዝነው ነው የምናገኘው ان الدين اخي الحبيب كل لا يتجزأ ود ايماننا የእስላም የሱና ወንድሞች ሆይ ዲን ሁለንተናዊ ነው أي قرابة ما يكفافلن وإن الالتزام ببعض أمور الدين وترك الأمور الأخرى يعتبر استهتار بأوامر الله وتلاعب بها يتوسلوا يدين كفلوتن بيزو يتوسلوا دمو متعال عندن طلو عندن أمان تلتل يهنياو يا الله الدين بالله بالله مع الله يا الله الدين عندما سانس لك الطريق وهذا لا يليق بمسلم أبدا لمن يوم مسلم أي كبر وقد نهى الله عن ذلك وتوعد من فعله بوعيد شديد الله عز وجل النجر كالكلوال اندهنة النجر أنتلوا بدي الله بل بتعب زفال قال ربي فقال عز من قائل أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون هكذا يقول ربي وربك يا عبد الله هكذا يقول خالقي وخالقك يا عبد الله هكذا يقول الرحمن الجبار العزيز الغفار ماذا يقول أفتؤمنون ببعض الكتاب بمذهبتوا يتوسلون من منات عمنا وتكفرون ببعض يتوسلون تكلالاتوا هنا يتوسلون أن تقدر من فلهم تلالاتوا هنا فما جزاء من يفعل ذلك منكم كنا انتمع الذين ينسرسوا من دو من دنو عندنا قربتشان إلى الله ويقولت قربتشان إلا خزي في الحياة الدنيا دنيا وسط وردتنا كان النبوالو دنيا وسط إني قد وردتنا ويوم القيامة الله يقول بمثلا يردون إلى أشد العذاب ودبرت قطعات من لسانه ودبرت قطعات من دقر الدرب قال يا الله آيات سيدة من عليه وما الله بغافل عما تعملون يمتسروا تنسراء الله يميزن القائل لهم أيها الإخوة ماذا نستفيد من التوحيد إن لم نستفيد به مراقبة الله ينيا توحيد ما الله يا ينيال الله يقدر ينيال يميلون نذر على خبالن من تكمل له إذا هذا من آثار توحيد الله عز وجل وعظمة الله عز وجل الله أنك ما أكبر كما لا تنقد عنده يهنا عنده كثيرا إن المسلم الحق ونتنياه المسلم سلو نتنياه حقيقة يهون المسلم سنة وراء سوى الشكوت أكلته يتلاقي سيامي سمتا يا أهل الحق قد فلت آسمتا ما قبل كم نسانات نقر عنده من دونه تقلاتو واننا مورال سلالينا فرحات الناس لا سلالينا أنا إن الزانين كالكم يونيي كالتقينيو من الشالين يالبمالتنا
لا نمهر هنا اللام داندو تنستيهن ما درجو يا عبد الله ونتنيا مسلم مهون قديتاتنا يا عبد الله ونتنيا أهل السنة مهون قديتاتنا يا عبد الله ونتنيا سلفي مهون قديتاتنا هذا هو الإسلام الذي ما لا تسلم لنا نتولي لا نقري اللهم ليلا ترقم يلهم ليلا ملك يلهم يمهون قديت على اللبن يتفتر نبت على ما الذي سنهون لذلك يقول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون الاستقامة على هذا الدين الاستقامة على أوامر الله تبارك وتعالى يا الله أنت زاسمك بالرجل هذا مطلاتنا للطلمانة لا من مسلتنا المسلم الحق وقته كله عبادة كل منه عبادة والدين عنده ليس شعائر تعبدية فحسب دين ما يتسسن يملكوت مكنتا باندرا بتشانلن يؤديها ثم يعيش بعد ذلك فيما بين الشعيرة والشعيرة بلا دين ولا عبادة دين مالت يهون دين مكنتا هونو سيادكا وإن دين مالت يهون عبادة بتشامتو تنطبق صلاة لا ينطبقنا كذا بيقتلوا صلاة لا يسوي صلاة لا ينطبقنا كذا ظهر لا بتشمن ينطبق يدين عينت أدلم يهون وقت لا بتشاتنطبقو ليلا غير يتلبقوا بيقتلوا وقت سيمتا ينطبق أدلم يهون تنيا مسلم هيوت فيأكل الحرام ويشرب الحرام حرامية بالله حرامية تدى حرامية سماء حرامية إياه حرامية سراء حرامية تنقرا إن من يفعل ذلك لم يفهم حقيقة الإسلام الذي يحمله وينتمي إليه يهني ما درد للسب أولاد يمشكلون يسلم الناس على وقعهم كبدة على وقعهم أنيك الزعبالي بلوم يحسبون الناس بكرابة لدر من دون أن تردهم مالتنا أخي الحبيب ودوا النمهي يا من تعصي الله إلى متى الغفلة الله لا يتامن أول دموي اسكمتشينا متزنقوا اسكمتشينا من الزنقوا إلى متى هذا الإعراض عن الله اسكمتشينا يهنك على الله جل من لو ألم يعني لك أخي أن تصحو من غفلتك واندمي هوي كما الزناقات نسلك أدلمسك منه ألم يعني لهذا القلب القاسي أن يلين ويخشع لرب العالمين يهير الرسل بنا لا الله تزازاتنا لا الله من ملالي لسلس على الرسل ألم يعني للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون يقول الله عز وجل ألم يعني للذين آمنوا أن الزالم من السوج القرب من دي أن تخشع قلوبهم لذكر الله لباتشو لله ما استوشا لنسلس لقرآن لنسلس الدرس منه وما نزل من الحق لوردهم من تنيا من منا لباتشو لنزل من لنسلس القرب منه إلى الله ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل كذلك قدم من آفت النسة سوت العالم هنا الوثن ما الدرس منه فطال عليهم الأمد جزيور الزمباتشو كذابوا هذا من هنا لباسه ودرج إلى الله أعلنها أخي توبة صادقة وكن شجاعا مسلم دمي هاي هذاك لا ينبركم ونتنيا توبة بدفرة دفار هنا أو أوز الله وكن حقا عبدا لله تعالى ونتنيا الله باريانهم بزيها الدرامين وهل يكون الإنسان عبدا حقيقيا لله وهو متمرد عن مولاه أينما يوجه لا يأتي بخير لمهونه وهل يكون الإنسان عبدا حقيقيا لله لمهونو بالله لا يأمن آمسو ونسي الله باريامه بجلالنا ألم يعني لك أخي أن تسير في قافلة التائبين يتزرقاتك قدانا قابره سواجوش قامت تفلق منه هل أنت أقل منهم أنت كالنسو تنسى حشاك ذلك من ما تنسى أنت ألا تريد ما يريدون ستتنيوتشو بحق راية أن السوت يفلق تفلق منه يا عبد الله هل هم في حاجة إلى ما عند الله من الثواب وأنت في غنى عنه النسو يا الله من داس فلقواتشو تائبوتشو أنت جنساس فلقي ترتونه هل هم يخافون الله وأنت قوي لا تخافه النسو الله أن يفر أنت تفرهم برتنهن ألا تريد الجنة يا أخي جنة لا تفلق من دمي هوي
يا برقون علم يا ودون علم يا يوندوچن علم يا كገባንበት የማንወጣበት ዓለም ያ ተጠጣን ጥማት የሚባል ነገር ማይገጥመን ዓለም እንደፈለግን ምን በላው እንደፈለገው የምንጠጣው كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية دنيا كفتة عالم بكفتة ጊዜ ውስጥ ባሳለፋችሁ ችግርና መከራ በታገሳችሁ ትግስት የተነሳ በደስታ ብሉ ጠጡ ለዘላለም የምንባርበት አገርን አንፈልግምን تخيل يا أخي النظر إلى وجه ربك الكريم في الجنة جنة وسط الله من ملكت يفترون يا جنة سو سميت استياسر وقم بله وتخيل أنك تصافح نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وتقبله وتجالس الأنبياء والصحابة في الجنة كنبي عليه الصلاة والسلام لا جنة لم تتجنن استياسره كصحابة والشمداء قال تعالى الله به لا جل في علاه ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم اجعلنا رفقاءهم يا رب العالمين اللهم اجعلنا منهم ومن رفقائهم يا رب العالمين اللهم من التنيا اسمع الشرط يا عبد الله شرط الندان ومن يطع الله والرسول اللهم من التنيا يتعززوا فأولئك النزي سوج مع الذين أنعم الله عليهم النزي ملكام ولتا الله تعالى لا تسوج فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم النزي ملكام الله تعالى لا تسوج دايهون له إنما اللهم من تجون يتعزز سوج اللهم من تجون يتعزز سوج كمان دايهون له مع الذين أنعم الله عليهم الله ملكام ليو ጸጋይ ያወረላቸው ልዩ ንዕማው ያወረላቸው ሰዎች ጋር ይሆናሉ እነማ ናቸው من هم الذين أنعم الله عليهم قال الله من النبيين كنبياتوش ጋር ይሆናል والصديقين ከእውነተኞች ጋር ይሆናል እውነተኛ የሚባለው አንድ ሰው ምንድነው አቂዳው ንግግሩና ተግባሩ አንድ ሆኖ ሲገኝ صديق ይባላል صادق ብቻ አይደለም صديق ይባላል صديق የሚያስፈራው አንድ ሰው ምንድነው እምነቱ ንግግሩና ተግባሩ ገጥሞ ሲገኝ صديق ይባላል خالفه ከተገኘ ግን صديق ሊባል አይችልም فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء لا الله بلو الله بالله يتسووا سوت والصالحين ملكامنا بدو يسروا سوت كننزي قاعد ጓደኞች ይሆናል ካለ በኋላ الله وحسن أولئك رفيقا የነዚህ ጓደኝነት ምንኛ ያማረ ነው ይላል አላህ ተባረከ ወተዓላ የነዚህ ጓደኝነት ምንኛ ያማረ ነው አላህ ከነሱ ያድርገንና وتخيل أخي نفسك وأنت في النعيم المقيم راسه استياسلو يا عبد الله قاميت أداوس هنا بدأت ينور في يوم القيامة في جنات عدن يزلال الجنة ينور بين أنهار يتلايو ونزوتي يفسسوا من ماء يوها ونزل وأنهار من لبن يوتت ونزل وأنهار من خمر لذة للشاربين يخمر دمو فساش وراج ونزل يعني لم يتطوا سوت شركات أن نستهون الله توزن وأنهار من عسل مصفى الرد على دمو مار يعلمت ونزل وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون ልክ እንደተጠበቀው ውድ ልዑል የተዘጋጀው ሑር العين ወርቃማ ሴቶች የሚያምሩ ወስፋቸው በተለያየ የቁርአን አያና ሐዲሶች ለም يطمثهن انس قبلهم ولا جان አንድ ወንድም አንድ ሰው የሚሆን ጅን ያልነካቸው ያልደረሰባቸው በዱንያ ላይ ቢወጡ እንኳን ሽታቸው ዓለምን ያጥለቀልቅ የተባለ መልካቸው ወይም ብርሃናቸውና ውበታቸው ዓለምን ያዳርስ የተባለላቸው ይሁኑ ሑር العين ጋር የምትኖረው ህይወታቸው ያ አብደላህ በርካሽ አይገኝም ይህ ነገር ولك فيها ما تشتهيه نفسك نفسه የምትፈልገው ነገር ሁሉ አለ ሁሉም ነገር አለ ነፍሳችን የሚፈልገው ነገር ሁሉ የሚያረካና የሚያስደስት ነገሮች ሁሉም አሉ وتلذ عينك عينه የሚያረካው ነገር ሁሉ تخيل كل هذا النعيم النزين هلو ጸጋዎች እስብለ አስበው እስቲ ያ አብደላህ አስተንትነው እስቲ
እንዴት ደስ የሚል ህይወትና ኒዕማ ነው كل هذا النعيم في جنة عرضها السماوات والأرض يقول نسفاتا سماياتنا مدر ياكلوا جنة استعلوا الصقات سوي وتخيل في مقابل ذلك كزيان أردمو عصبستي النار أساتن وصديدها إجوانا مقلوان وحرها الشديد برتو ساتان وقعرها البعيد يتلك تلكتان يراك تلكتان وعذاب أهلها الدائم الذي لا ينقطع يما يقرر يسوتو سقاينم دليلا أردم واستولي عبد الله قال تعالى كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق لموقف يمكروا الزند ملس الدرجال أخما منا قاطعون قطعت مسيد بالا نسأل الله السلامة تخيل كل ذلك أن ذهن الواسب يا عبد الله النقاطر لعله أن يكون عونا لك على التوبة والإنابة والرجوع إلى الله ولا الله من ملك لن تتصير له ذنب والله إنك لن تندم على التوبة أبدا بتوبة سلسلة تستثم يا عبد الله ألم تستثم من تستثم بل إنك سوف تسعد بإذن الله في الدنيا والآخرة سعادة حقيقية والله بتوبة نتنيا نستيقن في الدنيا والآخرة لا وهمية وزائفة وشتان وإن بزنبلوه وشتان اللم ويتنيانه فجرب يا أخي هذا الطريق من اليوم ولا تتردد وندم هوي إهن من قد ستودها لا ودفت بله ستاك مما مكروا دفروا استي ألست تقرأ في صلاتك يوم كل يوم اهدنا الصراط المستقيم صلاة دايه الجزيه بكن ينسى صلاة سبات الجزيه اهدنا الصراط المستقيم إياك الله أنت ما تسأل الله ذلك فما دمت تريد الصراط المستقيم فلماذا لا تسلكه وتسير فيه صراط المستقيم كفلت يا عبد الله أي كفلت كل لا تنم كفلت لمن دنو ما نقاله لمن دنو بزال يما نهيرو أخي الحبيب إياك أن تغتر بهذه الدنيا تي دنيا نداش نقله تتنكت وتركن إليها بصمت الدقر وتكون هي همتك وغايتك على ما الناقبه نداتهم فإنك مهما عشت فيها ومهما تنعمت فيها بها فإنك راحل عنها لا محالة يفلقن بالنتكم يفلقن بالنزل النابت طلنا والنهيدال طلنات النهيدال ويم طلانته إلى التعيكم فيا أسفا لك أخي واندمي هوي ويقصته إذا جاءك الموت ولم تتب موت متوت وبس تعترض كمتعبد ويا حسرة لك إذا دعيت إلى التوبة ولم تجب ولتوبة ترتمل تلتقه ويكسارا فكن أخي عاقلا فطلا واعمل لما أنت مقدر عليه بل تهون سؤلهن ولمت متعبد ألم تزكات فإن أمامك الموت بسكراته موت كنت انكأتوك إلا في التهتنا موت كنا سكارو موت كنت انكأتوك إلا في التهتنا تذكرون نبي عليه الصلاة والسلام موت متعبدته لا إله إلا الله إن للموت سكرات لا إله إلا الله إن للموت لسكرات أفتشون ودسما يكسروا لا إله إلا الله لموتم سكار الناس انكتلا النبي المصطفى عليه صلوات الله أننا أنت سميتنا منه إيه نقر قال لنا الناس والقبر بظلماته قبر كنت ألما ورميت أبكا بسرات تنكاري نولي برالن والحشد بشدائده وأهواله الله في تمسب سبين ما السبال لبن كنت انكتو كنت تقروا كل فتاتنا لنا وهذه الأهوال ستواجهها حتما وحقا النزي تنكتو تنا رقاوت نقطموا أي كرم ما يكرم كلها تسمين النمل الله وستقف بين يدي الله الله في التقوم له وستسأل عن أعمالك كلها صغيرها وكبيرها سران اللي تتعيق الله تنشر تلقونه فأعد للسؤال جوابا لتياكو ملفى الزجاج الناس زجاج يا عبد الله قال ربي فوربك لنسألنهم أجمعين عن ماذا؟ عما كانوا يعملون الله ملو تناقر بقيته يهون البيت ሁላቸውን ምን ጠይቃቸዋለን ስለምን ምን ይሰሩ እንደነበረ والله
إنه لا يليق بعاقل أبدا أن يلهو ويلعب في هذه الدنيا أستوى يهون سو مسلم يكرنا عاقل يهون سو زي دنيا لي دنيا بك أو تماثل في اللبك ويعطي الله وأمانه مثل تلك الأهوال العظيمة عندي كبادة دغوت في التي تتغاطو الله لا ينامك أي كبار ووالله إنها لأكبر فرصة أن أمهلك الله وأبقاك حيا إلى الآن تلك أدلنا وله لا تنم الله لا يوتسكاهم سلابتك سلاد الرسل لتوبة موسن كفلقل توبة لما ذرق الدلون سامساتل الحمد لله نمثل حقيقة فاحمد الله على ذلك الله أنا مسجد بزهن ما تقاطر الآن وتذكر أولئك الذين خرجوا من الدنيا ووالله لتخرجن أنت منها كما خرجوا سنتوت ወዳጆቻችንን ወገኖቻችንን ቢሰዎቻችንን ያስተናከራል እና ቃል እነሱ ትናለም እንደው እንደወጡ እኛ ምን ወጣለን لكنك أنت الآن في دار العمل وتستطيع التوبة والعمل مرجعهم لنا مدسش عليهم يقبل أننا أنت زاري يسرى عالم لا يلنا يتوبة الله يتوفت عالم لا يلنا وأما هم الناس قل فحال الكثيرين منهم يابدان يتوهنيتا يتمنى الرجوع والتوبة من ملس من يلن توبان يماغية الدل بنورات تودس إلى السؤال ولسان حالهم يقول كما في قوله تعالى الله بالقرآن لا يتكسوا عينت هنيتاتهم ستاي هنيتاتهم من إلال يا حسرتنا على ما فرطنا فيها بهوة وسط لفنو تلاب اللون غير ويكوت تاتشن وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم يهنسلوا من دنو وانجلاتهم بجرباتهم لا يتشكمون يهنملوا قال ربي ألا ساء ما يزرون يمك أكفت كتفات من أن يكفان ولا فاحذر أخي أن تغلط غلطتهم فتندم حين لا ينفع الندم ينسون ستة عين التسعسة مزقت ما يتقمبت كأن لا تستطلت يا كنك من قعت بفيت تدنك وأنقذ نفسك من النار ما دام الأمر بيدك نقروا بالجهز كالأدرس راسهم كسات أدم قبل أن تقول انديه كمالت بفيت رب ارجعون قيت هاي ملسون لعلي أعمل صالحا فيما تركت بدنيا كافل لكت نقر وإن باكل لكت يتنسى وإن يصل لكت النقر ملكام تنقنا تملشي سرايتك من زند ملسون من دارت اندارتهن فلا تجاب حينها لذلك لذه الملكة تابين فإني والله لك من الناصحين وعليك من المشفقين أنكره اللو لا أنت معذن لها اللو إذا ما نهاك امرؤ ناصح عن الفاحشات زجر وانتهي إن دنيا يا أخي من بعدها ظلمة القبر وصوت الناحي لا تساوي حبة من خردل أو تساوي ريشة من جناحي عند سو وانجلا أتسرى ويم دقمو تألتهم بهول إجلال لنكفهم فلقوا لهول إجلال أنت الله نكفر اندي تتبربر عنه اندي تارق عنه انديك عليه يا عبد الله قم بالعسل إن قال تتق الله فلا تقول له اتق الله أنت أيضا بل السلمات أتاك قل له أنا اتق الله السمستت لك له أن تتق الله إذا قال لك اتق الله فقف وحاسب نفسك قم بل دنقت بل اتق الله من النبي ونفهد ستشينو كمر ويسا لا تفاق أرتشينو لا تفاق نطوه يتبل لا والله كلها تنم وانجنجتنا كل بني آدم خطاء إما يسافات ما يتفاق إلا نفسيا ما تتكال له دنيا ما شرق له سيلا سونا النام أي كرم نبي عليه الصلاة والسلام نزل فوالله ما الفقر أخشى عليكم يعني دهنة بنا أنت لا يعرفها نقد قل مسراو دنيا أنت لا يتكستا بني إسرائيل وتنا يهوداوت دنيا سياسادو بدنيا سيفوكاكروا لا تفاتشوا ان لا تاقفاتشوا ان انتم تفكراتشوا على إسرائيل إذا قال لك أحد دكما قلنهن كنقره يا عبد الله أتطلع كان عمر يقولون كان كاتب على بابه رحم الله امرأ أهدى إلي عيوبي
ደካማ ጎኔን እንደ ስጦታ ያበረከተልኝን ሰው አላህ ይዘንለት ይላል رحم الله امرأ أهدى إلي عيوبي እኛም እንዲህ ሆነ አለበት እኔ ምትተሰው አይደለሁም ንጹህ ነኝ የሚል ስሜት ውስጥ መግባት የለብንም والله ይሄ ለአደጋ ነው የሚጥለው አንድ ሰው መጥቶ በሆነ ጉዳይ ላይ ተቅላህ አለ ከምርም ሊሆን ይችላል ዝም ብሎም ሊሆን ይችላል አውቆም ሳያቅም ቆም በልና ተቅላህ قل لنفسك نعم اتق الله عمر بن الخطاب رضي الله عنه خليفة بهنبت بذي عندنا صحابة السنة قال له اتق الله يا عمر اتق الله يا عمر كذبوا على من النبر يا عمر لا خير فيكم إن لم تقولوها اتق الله ما تلون كون إنيان سنات أفا إن أنت خير لا تشون طوال لا تشون ولا خير فينا إن لم نقبلها إنيان فالتقبلوا خير لكم خير يوصل لنا روي هنا سو وإذا قيل له اتق الله من إلى الله أخذته العزة بالإثم كرات لو انجل يدار رقوالي يثبت على النوم ما اتق الله بك على النهوم بتكباروا مالك إذا قيل لك اتق الله فاتق الله تتقم الله يا عبد الله تتقم الله ما يقول له يهين كالكوين قبل نهاية المطاف عند راسين من ناسنم أهم كالكوت بتجمعي ما تواصل فلذون معي حقا بدم بلما وق بدم من نتعار بدم من دمار حق بتنش نجر لا يتقدم عليه قرآننا حديثا እንደዚሁም ደግሞ የዕልም የሌሎችንም ኪታቦች በመማር ላይ ልንበረታና ልንጠነክር ይገባል የዛን ጊዜ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ሐቅና ባጢልን በደንብ የምንለይበት መልካም ስራ መስራት የምንችልበትን አቅም ይሰጠናል إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا አላህን የምትፈሩ ከሆነ ይላል አላህ ሐቅና ባጢልን መለየት የምትችሉበትን ተቅዋ እውቀት ግንዛቤ አላህ ይሰጣችኋል የምንማረው ነገር ውጤታማ እንዲሆን የምንማረው ለአላህ መሆኑን ማመንና ራሳችንን ማሳመን የግድ ነው ከዛ በኋላ ወዲያውኑ በተግባር ወተርጉማለን አንዳንድ የምንማራቸው ነገሮች እየተማርን ተግባራዊ እናደርጋቸዋለን በአብዛኛው የዓቂዳ እውቀቶች እየተማርን እዛው ነው የምናምነው አላሁ ዋሂድ ላ ሸሪከ ለሁ እዛው እናምናለን ቂያማ አለ እንማራለን في نفس الساعة نؤمن እያመንን እየሰራን ነው የምንማረው ስለ يوم القيامة በአጠቃላይ ስለ ዓቂዳ እምነትን የሚመለከቱ ነገሮችን ስንማር እየሰማን እዛው ነው የምናምነው እምነታችን የሚጠነክረው እምነታችን የተሳሳተ ግንዛቤ ካለ እያረመን እዛው እንቀጥላለን እየሰማን የዚህ ዓቂዳ የእምነት ዕልሞች ሁሉ ጊዜ እየሰማን እዛው في نفس الوقت በፍጥነት እንሰራው ሌላው የዕልም ደግሞ አይነት ተግባራዊ የዕልም አይነቶች አሉ ተግባራዊ የሆኑ የዕልም አይነቶች አሉ ዒባዳዎች ማለት ነው እንደ ሶላት እንደ ዘካት እንደ ጾም እነዚህ ከተማርን በኋላ ጊዜውና ወቅቱ ሲደርስ ምን ተገበረው እንደዚሁም ደግሞ الحلال والحرام ابواب العبادات ወይም ابواب المعاملات ምንለው ابواب المعاملات ማህበራዊ ኑሮ ግንኙነት ማለት ነው ንግድ ሽያጭ ማከራየት መበዳደርና የመሳሰሉት ማህበራዊ ኑሮ በምን ላይ የተመሰረተ ነው ጋብቻ ነው የመሳሰሉትንም ጨምሮ الحلال مبني على الحلال او الحرام حلال ነው ወይም حرام ነው የምንማረው ይህን መቼ ነው መተግበር ያለብን ልክ ስራ ውስጥ ስንገባ حلالን እንሰራለን حرامን እንርቃለን ፊትና የለም አይባልም والله العظيم የዱንያም ይሁን የሻህዋም ይሁን የሸይጣን ፊትና አለ الله الذي ነው فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور ቅርቢቷ ትንሿ ህይወት አታታላችሁ ሸንጋዩም አይሸንግራችሁ ሁለተኛ የትኛውም አይነት ንፋስ በነፈሰ ቁጥር በዲንህ ላይ አትጠራጠር የፈለገ ንፋስ ቢነፍስም ነፍሶ ያልፋል ይህ ንፋስ ሲነፍስ እውቀት የሌላቸው አቋም የሌላቸው ሰዎች ተጠርገው ይሄዳሉ ፈለጉም አልፈለጉም መረጡም አልመረጡም በያዙት እምነት ላይ ጥርጣሬ የሌላቸው ሰዎች ግን ትንሽ ሊያንገዳግዳቸው ይችላል እውቀታቸውና ጽናታቸው ድክመት
ግን አያሸንፋቸውም አይመስላቸውም በየጊዜው የተለያዩ አይነት ንፋሶች ይነፍሳሉ ከነፈሰው ጋር አትንፈስ ያ አብደላህ በዚህ ላይ ያለውን የምታውቀውን ሰው ዛሬ አንዱ መጥቶ አዲስ እንግዳ ሲያረግብህ የማታውቀው ሰው አዲስ አይሆንብህ እጅህ ላይ ያለው ነገር ሶፍት ከሆነ የማታውቀው ሰው አይተው ሰምተው የማታውቀው ሰው ሶፍት አይደለም ብሎ ስላለ አይደለም ብለህ የምትማርበትን ዒልም የምትቀራበትን ሼህ እንደዚህ ነው ሲልህ እውነትም ብለህ ከሱ ጋር ትሄድ ማን ነው እሱ ይሄን ታውቀዋለህ ያኛውን አታውቀውም ይሄኛው ገና ትናንትና ነው የመጣው ያኛው የዛሬ 10 ዓመት 20 ዓመት አብረህ አልፏል የምታውቀውን ትተህ የማታውቀው ዝም ብሎ ይጫወትብሃል ምኑን አምነህ ነው ምኑን አውቀህ ነው የምትሄድበት የነፈሰው ንፋስ የመጣ ንፋስ ሁሉ ሊያንገዳግደን አይገባም إذا እስከዛሬ የተማርነው ተውሂድ إذا እስከዛሬ የቀራነው እስከዛሬ የሰማነው ቤት ገባታል ራሳችንን ሌላው ይቅርና ራሳችንን እንኳን ማዳን ካልቻልንበት ከመንገዳገድ መቃናት ካልቻልንበት ምን ጥቅም አለው ምን እየሰራን ዝም ብሎ ማዳመጥ ነው ማለት ነው ዝም ብሎ ጊዜ ማሳለፊያ ነው ማለት ነው መሆን የለበትም ሐቅን በሐቅነቱ ካወቅ ያ አብደላህ ካወቅን እንከተለው ባጢልን ባጢል መሆኑን ካወቅና ካረጋገጠን እንራቀው እንተው በትንሽ በትልቁ አንጠራጠር በትንሽ በትልቁ ማንነታችንን ለማጣት አንድረስ ዲናችን አልহামዱሊላህ ግልጽ ነው ዲናችን የተብራራ ነው ለላሂ الحمد በተጨማሪም እገሌ የሚለው የሰው ጉዳይ አይፈትነን ስንቶቻችንን በሰው ጉዳይ ገብተን እገሌ እንዲህ ነው አይደለም ድብድብ ጭቅጭቅ እንፈጥራለን ከኛ ህይወት ጋር በቀጥታም በተዛዋሪ ግንኙነት የለው ጥሩም ቢሆን ይለን አንቀራበትም መጥፎም ቢሆን ምናገኘው ነገር የለም ከሱ ስለዚህ ራስዎ የተጨቃጨቀን ዋጅብ የሆነብንን ወይም ደግሞ እኛ መስራት ያለብንን ነገር ረስተን ሌላ ህይወት ውስጥ እንገባለን ይሄ መሆን የለበትም ሐቅ ግልጽ ነው ሐቅ አንድ ነው ዙሪያ ጥምጥም አይፈልግም ሐቅ ውጣ ውረድ አይፈልግም ሐቅ የምናውቀውን እንሰራለን እስካወቅንና እስከተረዳን ድረስ እማናውቀውን አናውቅም ብለን ዝም ማለት አለብን የማያውቀው ዝም ቢል ኖሮ ለሰቀጠ الخلاف العلم خلاف የሚባለው ነገር ይወድቅ ነበር لو سكت الجاهل لسقط الخلاف ሰዎች ከፍ ቢያረጉንም አቅማችንን እንወቅ ሰው ላይ ሰቅሎ ነገ የውም القيامه ስትጠየቅ ዞር ነው አያውቅም ሰው ስላደነቀ እውነተኛ ሰው ይሁን እንዳይመስልህ ያ አብደላህ ሰው ስለተቸህ ራስህን አትጠራጠር ራስህን እወቅ ሁላችንም ራሳችንን ማወቅ አለብን እኔ ማን ነኝ እኔ የቱ ጋር ያለሁ ሐቅ ነው ላይ ነኝ ወይስ ባጢል ነው ወይስ ጥርጣሬ ላይ ከሆንኩኝ ሰው ሲያደንቀኝ ደስ ይለኛል ሰው ሲተቸኝ እደነግጣለሁ ጥርጣሬ ላይ ያሉ ወይም ሐቅ ላይ ጥርጣሬ ላይ ያሉ ሰዎች ባህሪያቸው እንደዚህ ነው ጥርጣሬ ያለ ሰው ልክ የሚያደንቀው ሲያገኝ ደስ ይለዋል ልክና መጠን የለው የሆነ ሰው ሲተቸው ይፍረከረካል ግራ ነው የሚገባው አንተ ግን ያ አብደላህ ለምን እንደዚህ የምትሆነው መሆን የለበትም ስለዚህ ዒልምን ከተግባር ጋር ካጣመርን አላህ ከብዙ ፊትናዎች ይጠብቀናል አላህ ከዱንያ ቢሆን ከአኺራ ፊትና የሚጠበቁ ሰዎች አላህ ያደርገን وأسأل الله عز وجل أن يجمع قلوبنا على طاعته وتقواه أسأل الله عز وجل أن يبعدنا عن الحرام ويوفقنا الحلال ويختار لنا ما هو خير لنا في أمر ديننا ودنيانا إنه نعم المولى ونعم النصير وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك